كتسكن حدايا وما عمرنا تلاقينا. السد اللي باقي فينا. المينوس، يا سلام، ممر سري هذا. زوين الصراحه، ما كيسولوش شي اسئله. المهم، الضيف الجديد. المهم، دابا راه 9، غادي نفوتو واحد l'entretien تاع واحد ال club. باش ندخلو le club خصنا ضروري نفوتو واحد l'entretien، وعاد كيختاروا زعما شكون اللي يدخل وكلشي. المهم، يلاه دابا كملت، فداكشي زوين الصراحه، ما كيسولوش شي اسئله. المهم، كيسولوك على حسب نتايا على من كتختار زعما تدخل. بحال انا دخلت الميديا، سولتني des questions على الميديا. دابا نرجع للدار ونعاود لكم بالتفصيل. Nice. المهم، راني رجعت للدار. الصراحة كليت شوية كذا وخصني دابا غادي نرجع، غادي ما بدلتش حوايجي، غادي نمشي نخرج مع صحاباتي، نبدلو الجو، نفوجو شويه، ماشي باش نقراو، غير باش نفوجو. هاد البنات هادو اللي كانوا كيقراو معايا في 5 année، 6 année، ال bac، يعني البنات ديال lycée كما يسمى. وصافي، غادي نتلاقاو نجمعوا مع بعضياتنا. دابا غادي نمشي نتغدى وغادي نوجد راسي باش نخرج. المهم، كنت بغيت نهضر لكم على les clubs، شنو دارونا في داك l'entretien، على حسب نتوما بعدا شنو اختاريتو. بحال انا اختاريت ميديا، فسولاتني شي حوايج على ميديا، مثلا الا كنتي باغية مثلا تدخلي لل club ديالنا وانت عندك واحد الطريقة د المونتاج وهذا، واش غادي تعتمدي نفس الطريقة وكذا. شرحت ليها، قلت لها لا، راه كاين des stratégies هما اللي كنعتمدوهم باش نطلعوا اي compte، ولكن يعني بالنسبة لطريقه المونتاج ولا راه كتختلف، راه المونتاج اذواق كما يسمى. وصافي، هادو هما الاسئلة تقريبا اللي كانوا، عرفي براسك كذا. المهم، بزاف ديال الحوايج اخرين، وصراحة كان داكشي زوين وحبيت صراحة داك التعامل ديال دوك البنات، شحال زوين في داك ال club، عجبني بزاف. دابا خصني نمشي نوجد راسي. انا وهاد الاخت اللي راها معايا كتسكن حدايا وما عمرنا تلاقينا. شحال حار، حار. ما حار بزاف ابدا. حار حار. او في مرق. عقلي المرة الثانية من خرجنا ركبتي معنا في الطوبيس، بغيتي تموتي ولا ضرب دابزو. عقلتي بردي، داك الطوبيس كان يدير لي واحد الخلعه. تقولي سيري، انا ما نطلعش في الطوبيس. الا الطوبيس ما كنت نعرف نشد طاكسي يا صاحبتي. انا نشدو. واه. اختي، حنا باقيين محتاجين. لا لا، بغيتي كول. لا، مش فكرة خلاص، لا. كنقرا معاك le francophone، عمرك جربتي شي واحد يجي يهضر معاك؟ ما يمكنش. عندي وحده قالت لي s'il vous plaît toilette، نقول لها راه تحت تاخذ انا هنا. ما نسينا حتى شي حاجه. واه، دخلت انا. ولكن نتوما عاود ديالكم كيبانوا بحال الشكل ديال المدارس privées. ممر سري هذا. كنا جالسين ما بينا معلوم نعمر صافي. لا لا. لا لا. والله لا لا. شوفي كادا غادي نتقاسمو. قاده والله لا، قصيها انت وياها، والله الا درت البلا، انا كليت قبيلة بزاف. انا ما عندي فين نزيد، ولكن انا ما عندي فين نزيد، ولكن على وجهي. كاين غادي تزيد، هي راه ما عندها فين تزيد ولكن راه درجه نتاع لا، كثرت ما عجبتنا الماكله، بقينا غير نمشيو. ضربنا سبعة. درت كنا جالسين، ماما وبابا كيفاش تلاقيتو؟ كنا جالسين شي قهوه والبيبان، قلت له عافاك ساعدني، قال لي القرعة حلها، وهكذا بدات. اري نجرب. انا عارفه. ولكن ماشي ديما كي حنا غادي نتقيا بكثرة ما كاينه بزاف. هذا ليس هو يعني ما يمكنش تجي تقولي لي لا. ماشي بزاف، كنا تمشاو من على رجلينا، راني عاقلة انا وياك. في واحد المنظر شحال زوين مورايا، شوف، يا سلام. راني دابا في المحطة ديال الترام، غادي نجيب اختي. المهم محطة وجدة للقطار، كنتسناو دابا غير ال train يجي وغادي ان شاء الله نجيبوه. شوفوا المحطة الجميلة. كان عندي واحد مش بحالك، ما بقاش دوك. غندي معايا يا ماما يسب المينوس، تفو كيفكرني بيه. ايه شوفي شوفي زعما الليل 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 نيشيني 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 تاع الديور هذا، شوفي كيجيبوهم ويحطوهم 100% تاع الشيطان. Yes. Okay. الضيف الجديد cadeau جبتو لي اختي، شوفوا شوف شحال cute. هاد كلشي على قبيه، انا ما عنديش هاد القبيه هادي. شوف نزيدها مع النونوسات ديالي الاخرين، نبقى نجمع collection. ولكن شوفوا شوفوا، عرفتوا المنظر ديالهم شحال كيعجبني. راه ماشي غير باش دايرهم غير ديكور، ما نعرفش باش نصور بهم ولا، بالعكس. عرفتوا راه من كنحطهم هكا فوق الناموسيه وكذا، كنحس كيعطوني واحد l'énergie زوينة في البيت. ما عرفتوش غير انا اللي وليت مهووسه باش انني نجمع البوبويات. ماشي بوبويات، نونوسات هادو، ماشي بوبويات، هادو راهم نونوسات. المهم الصراحة كيعجبوني كيعجبوني، كيعطوني واحد الجو زوين. الله يا ربي، واخيرا لقيت الوقت باش نهضر معاكم. المهم بعد ما جبنا اختي صافي رجعنا للدار، تعشيت يا ديك، صليت صلاتي، ودابا غادي نمشي نستعد باش نمشي نعس، لانه الصراحة فقت بكري، فقت مع 6 ولا 7. المهم حيت كان عندي داك l'entretien كان خصني نمشي له. المهم صراحة فات داك l'entretien زوين بزاف، البنات اللي كانوا تما في داك ال club ما يمكنش شحال ظريفين، والصراحة حتى الخرجه مع البنات كانت perfect الا بغينا نقولوا. راه ما يمكنش ديك القهوة اللي مشينا لها، المهم هذيك ماشي restaurant، هذيك قهوة بزاف سولوني عليها في انستغرام. هذيك قهوة كاينه في شارع النخيل بالضبط، الا لقيت سميتها غادي نكتبها لكم هنايا. عرفتوا داك l'espace شحال زوين، كتحسوا فيه واحد ال calme، كتحسوا به classe، تقدروا تمشيو تهضروا على خاطركم، تجلسوا normal، يعني ما كاين اللي يهضر معاكم. داكشي فيها زوين زوين بزاف، بلا ما نهضروا على الماكله، داكشي فن، المذاق زوين، والله ما اشهار، ولكن حرفيا عجبني داكشي. عجبني l'espace بزاف. الا كنتو باغيين نتوما تمشيو هكا مع صحاباتكم مرة مرة، صراحة كما كنصحكم انكم تقراو وتركزوا في قرايتكم، وكنحاول اني ندير لكم des vlogs باش انكم يعني يساعدوكم انكم تحفزوا على القرايه. هاد المرات خصنا نتشرجاو، يعني بحال التليفون، كما التليفون كيتشرجا حتى حنا خصنا نتشرجاو باش بالطاقة الايجابيه، ب l'énergie الزوينه. وهاد l'énergie من غادي تجيبوها؟ طبعا نتوما اللي خصكم تخلقوها، خصكم نتوما تمشيو تبادروا، ديروا مع صحاباتكم ولا تمشيو هكا غير تجلسوا في شي قهوه، ماشي ضروري تغداو ولا غير في شي بلاصة كاع، بلا ما تمشيو نتوما لشي قهوه، تهضروا تفكروا ليا ما خصوصا الا كنتو نتوما دابا طلعتوا للجامعة وكل وحده فين مشات، فتلاقاو باش تفكروا دوك الايامات وكل شيء. تخيلوا هاد البنات هادو كانوا كيقراو معايا، تعرفت عليهم في cinquième année، وكنا درنا واحد ال groupe ديال الفلسفه. المهم كانت عندنا، عطاتنا ال prof ديال الفلسفة واحد ال projet باش نخدموا عليه، ودرنا واحد ال groupe ومن بعد رديناه best friends forever، هكا ردينا العنوان، والحمد لله لحد الان باقيين the best friend. المهم the best friends، المهم راك عارفين العربية مع الفرنسي، ما ديوش عليا. وصافي هادشي اللي كاين. الصراحة عجبني الحال بزاف الحمد لله، وحتى انا زعما كنشجعكم انكم مرة مرة ديروا بحال هاد الخرجات وكل شيء. راه شوفوا بحال دابا انا في دوك 3 سنين ديالي ديال lycée، وكنجيو تسولوني على الاحداث اللي كنعقل عليهم، راه كنعقل على هاد مثلا الخرجات اللي خرجتهم مع صحاباتي، الوقيتات الزوينين اللي فوتهم معاهم، الحوايج اللي مثلا كنت كنديرهم في النادي، الانشطة دوك خلاص كنعقل عليهم بالتفصيل، فهمتوني؟ يعني خصكم نتوما تخلقوا هاد الاحداث في الحياة ديالكم باش يبقاو لكم ذكريات زوينه. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون عطاكم واحد l'énergie اللي زوينة ويكون فادكم وعجبكم. نتلاقاو في الفيديو الجاي، بسلامه.